السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم يوبير designer من قناة motion graphic الدارجة. كنعتذر منكم انني ما نشرتش فيديوهات في الاونة الاخيرة، ان شاء الله القادم غادي يكون احسن، خصوصا ان خصنا مجموعة من الفيديوهات مجال العمل الحر، خاصة منصات فايفر. اليوم ان شاء الله نحاول نديرو هاد l'animation هادي اللي كتعتبر مستوى متوسط في مجال ال motion graphic. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. على بركة الله نبداو. Donc اول حاجة غادي نديرو هي نفتحو برنامج Adobe Illustrator باش نديرو التجهيز ديال الملف. كما كتلاحظوا انني حاولت نكتب كلمة ديال بولينغ، حاولت انا نحولها sous forme ديال ممكن نسميوها vecteur outline، درنا لها outline وحاولنا نعزلو كل عنصر ولا كل حرف في layer خاص. Donc هاد الخاصية هادي اللي كنديرو اننا كنعزلو كل عنصر في layer خاص كتمكن لنا نحرك كل عنصر على حده داخل برنامج After Effects. بالنسبة لهاد نسميوه شعار، بالنسبة لهاد الشعار هذا غادي نخليه لكم في groupe على تيليجرام. Donc نديرو عملية حفظ contrôle S. نفتحو دابا برنامج After Effects باش نبداو عملية التحريك. بالنسبة للاشخاص اللي كيسولوني على طريقه التنظيم ديال الواجهة نتاع برنامج After Effects، انا غادي نخلي لكم واحد lien الفوق، واحد الاشعار كاين الفوق اللي من خلاله كنا شرحنا فيه الواجهة نتاع After Effects بواحد الشكل اللي مفصل. وغادي نديرو new composition. La composition نخليو فيها 1920 على 1080 ونديرو OK. Donc بالنسبة لهاد la composition نعطيوها اسم، حيت هي la composition الاساسية ديالنا اللي خصها تبقى معنا طول عملية التحريك، نسميوها يوبير. نجيو هنا نكريو les dossiers اللي مولفين كنديرو ديما، dossier خاص بملفات Adobe Illustrator، ملف خاص ب les compositions، وملف خاص ب les sound effects. Mais هاد les sound effects كيما ولفنا من قبل انا غادي نخدمو ب l'extension تاع RTFX. طريقه التحميل تاع l'extension تاع RTFX راه لونسيتها، كنت درتها من قبل في groupe ديال تيليجرام، ولونسيت حتى l'extension تما. Donc غادي نبرك على هاد الخانة هادي باش نعطيها بهاد la composition. نجي هنا ندير deux clics باش نديرو التحميل ديال الشعار، نبركو على ال bureau. Donc الشعار هو هذا، كنبرك على هاد الخانة هادي، كنجي هنا كنبرك على الاختيار الثاني اللي هو هذا وندير importe. شفنا من قبل في الحصص اللي فاتوا علاش كنبركو على الخيار الثاني، باش ما تجيش عندي la composition sous forme ديال image على شكل صوره. Donc غادي نجيب هاد بولينغ نديرها داخل يوبير ونديرها داخل les compositions هنا، والملف ديال les layers كنديرو داخل اي bien. Donc حتى لهنا يمكن امور واضحة. Donc غادي نديرو deux clics، ندخلو نبداو عملية التحريك، نبدلو الخلفية ديال الشاشة، soit نديرو composition setting ولا نديرو new solid، mais حنا غادي نخدمو بهذا الشكل هذا ونديرو OK، نديرو هنا OK bien. Donc بلا ما نبدلو الاسماء حيت راهم مرتبين، حيت رتبناهم déjà في Adobe Illustrator، غادي يكونوا مرتبين بهذا الشكل. Donc العنصر الاول غادي نحرك هو هذا. Donc غادي نعطي P position، نخليو l'animation في 1 seconde ونخليوها في الثانية ونصف، نعطيو keyframe هنا في البداية، نجي هنا مع ال shift باش نحافظ على l'alignement تاع l'animation. غتلقنا espace، bien نقرب شوية هادي تكون l'animation شوية سريعة، نخليوها في 1 seconde مع ال rotation بطبيعة الحال. نشوف le nombre تاع les rotations اللي ممكن نعطي، ندير shift وندير R، نعطي keyframe هنا، نرجع للبداية، la rotation تكون في هذا الاتجاه. Donc نعطيو نديرو ناقص 10، شوفوا l'animation كي غادي تكون. لا ممكن ان نقللو la rotation، نديرو ناقص 8 ونخليوها بهذا الشكل. غادي تلقنا espace bien. Donc غادي نجيو لهاد الحروف هادو. Donc هادي بالنسبة لينا حاليا ما غاديش نخدمو بها، ولا نكملو الحركة ديالها حتى لهاد المكان هذا حتى تفوت B. Après نمشيو تقريبا نص ثانية ونرجعوها للمكان ديالها. من اللحظة اللي غادي ترجع للمكان ديالها غادي نعطيو هنا 3 rotations. Donc الا شفنا l'animation كي غادي تكون، donc غادي تمشي او بهذا الشكل وغادي ترجع بهذا الشكل، c'est bien. Donc حتى لهنا مزيان. نحاولو نسدو هاد الخانة ديال O باش نحركو باقي العناصر. Donc هنا نعطيو position عادية P، نخليو الحركة تقريبا هنا في هاد المكان هذا P position، نجي للبداية وننزل هادو كاملين من التحت مع ال shift بطبيعة الحال. دابا نبقاو نتحكموا في l'animation هادي. donc اللحظة اللي غادي تدوز فيها الكره هنا في هذا المكان هذا، نبداو بال G هي الاولى، اخرى واحد شوية هنا، après N، après N غادي تكون I، après I غادي تكون هادي، اخر وحده غادي تكون عندي هي هادي، اخر وحده غادي تكون عندي هي B. نخرو شوية B، طلقنا l'animation من البداية نشوفها كيفاش غادي تكون. طلقنا espace bien، ممكن نسرعو l'animation هنا في البداية. نجمع هادو كاملين contrôle A contrôle shift C، نديرهم في composition وحده، نخرهم واحد شوية دابا. نحاول نعطيهم واحد الماسك، حيدو القفل على هادي باش تكون l'animation الاخرى عندي. نديرو U، نديرو N، نطلق espace. نحاولو نضيفو بعض المؤثرات البصرية والمؤثرات الصوتية ونشوفو اخر animation كي غادي تكون. donc نشوفو اخر animation ديالنا بعد ما ضفنا المؤثرات البصرية والمؤثرات الصوتية. نطلقو espace. donc كما قلنا من قبل، هاد l'animation كتعتبر animation مستوى متوسط في مجال ال motion graphic. نتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد الحصة هادي. نشوف اخر animation ديالنا كي دايرة. donc هكا تكون الحصة ديالنا سالات، نتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد الحصة هادي. تحياتي لكم، اللي كان عنده شي تساؤل يخلي لنا في les commentaires. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الى حصة قادمة ان شاء الله.